ورحمة الله وبركاته. عندنا فيديو جديد، مقطع قناة ريد بوني، وهذا بنت ليسن، وهذه أم تريكس، وهذه أم تريكس ثانية، وهذه شخص، وهذا شخص، وهذا شخص، وهذا شريط حق الأم تريكس. هذه مو هذه، شوف استنوا بس مش هوريكم الضوء حق هذه. حتى بس هذه ما فيها خطوط، هذه الساعة ما تتركب، هذه تتركب، بس هذه، بس هذا مو حق هذه الساعة، مو حقها، حق هذه، بس ما في خطوط عشان تتركب. هذه اللي عندها خطوط ركبها، ركبها. يلا لا تنسون ال like وال share و subscribe، ومع السلامة.